يا صباح الفل ويا صباح الرزق. دي الفراخ البلدي وجمالها اللي بتطلع معانا من الراد. عشان كده دايما بقول لحضراتكم لو بطه هتطلع عندك 15 كتكوت او 16 كتكوت، او فرخه بلدي تطلع عندك 12 كتكوت، يعني حاجه فل وزي العسل زي ما احنا شايفين كده. طبعا البطه اللي بتوقع عريش بيبقى احتمال كبير جدا لما بتيجي تطلع عريش تجنح كده زي ما احنا شايفينها، زي ما البطه دي مجنحه كده. فده عدو طبيعي، ده ما بيأثرش عليها في الوزن ولا اي حاجه. بس بيفضل انك ما تسيبيش منها سلاله رقد عشان ما تطلعش البط مجنح زيها كده. لا، اما تيجي تسيبي طيور ترقد سيبيها تكون صحيحه سليمه، دي بتكبر وبنذبحها وبتبقى زي الفل وزي العسل. هنا الفراخ ما شاء الله، سألت كتير هي الفراخ احسن فراخ للبيض ايه؟ هي الفراخ البلدي الحر اللي ما بتشتغلش معانا وزن وبتاكل قليل. وما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، لو رميتي لها ايه يعني شويه فتافيت رز، فتافيت مكرونه، فتافيت عيش فاضت من ولادك بتنقيها، ما بتسيبش فيها اي حاجه. دي ميزه الفراخ البلدي في البيت بجد والله، اللي هو بتحافظ لك على النعمه اللي بتفيض من ولادك عشان ما ترميهاش ونتحاسب عليها. فبجد دي حاجة كويسة جدا جدا في الفراخ البلدي، على خلاف البط الخليط بتاعنا ده او المسكوفي، بتحس ان هو ايه، حاجة كده متربية على الغالي. احيانا كتير جدا جدا بيعصى على اكل البيت وما برضاش ياكله. الا سبحان الله احيانا بقى ايه، بعض دفعة سبحان الله تلاقيها بتاكل عندك كل حاجة. بس في الغالب تحس ان هو كده ايه، بيقول لك انا ما باكلش الا الحاجة الغالية بس النظيفة. اما الفراخ البلدي اللهم بارك بتلم كل حاجه عندك. بس اهم حاجه اما تيجي تحط لها اكل البيت، حط لها الاكل يكون صابح، يعني اتغدينا نطلع بواقي الاكل للفراخ على طول عشان ما تسيبهاش تحمض وتبوظ بعدين تيجي تحطها لهم. ده ما ينفعش، ده هيسبب معاكي نافق على طول، نافق على طول. ابتدائي الفراخ يبدا يجي لها اسهالات بيضه مزمنه، وبعدين تبدا تكش بس في اول النهار واخر اليوم تلاقيها ماتت. عشان بس نكون عارفين. يا ريت لايكات كتير جدا جدا، ولو مش مشتركين في القناه اكون سعيده جدا باشتراككم وانضمامكم معايا. انا بصوا يا جماعه، انا بربي تربيه الفراخ زي ما احنا شايفينها كده. طلع فيها مثلا 7 ديوك، 8 ديوك، 6 ديوك، 9 ديوك، بذبح الديوك كلها واقوم سايبها مع البرابر تيك واحد. عشان ايه؟ ااهلهم بقى ان هم يبداوا ان هم يبيضوا وينتجوا عندي. كفايه ان هم بيعملوا له اكتفاء ذاتي من البيض، ما بشتريش بيض خالص. كفايه ان هو بيض بلدي، يعني كفايه ان هو بيض بلدي تعملي بيه كيكه، تعملي الفطار، تعملي بيه عجه، تستخدميه في كل حاجه. بتبقى نسبة الزفرة فيه قليلة جدا جدا عن البيض اللي هو بتاع المحلات. ليه؟ لان هنا الاعتماد ان احنا بنأكلهم على اكل البيت، يعني بياكلوا ايوه نسبة علف بس مش زي بيض المزارع كل اعتمادهم على العلف عشان الفراخ تنتج بيض كتير والفراخ ما تنزلش في الوزن. لا، لهم نظام تاني كده في التربية مش زينا احنا. اللهم بارك. بتبقى نسبة علف قليلة، يعني الفراخ بأسسها معايا أول شهر علف صافي، شهر شهر وأسبوع. بعد كده ببدأ أخلط لها مع العلف. خلاص كده مرحلة العلف الصافي انتهت عندي، ببدأ أخلط. بيبقى الغالب كله خلطة مع أكل البيت بقى، بالذات إن هما بيحبوا أكل البيت. فده بيوفر معايا كتير، يعني يعني مفيش بيت ما بيطلعش منه هرسة. يعني ربنا يخلي ويبارك يا رب في كل بيوتنا ويجعل كل بيوتنا عمار، ويخلي ولادنا يا رب. يعني ما فيش اولاد ما بيهرسوش اكل، ما بيفوتش منهم عيش، ما بيفوتش منهم اي اكل. على ربطتين خضار تجيبوهم معاكي من السوق كل اسبوع، تقسمهم لهم على 3 ايام في الاسبوع، تبقى وجبة خضار مع شوية عيش مع شوية هرسة مع كبشة من الخلطة اللي احنا بنعملها، الخلطة اللي احنا متعودين عليها. بتأكلي بيها طيورك بتكون زي الفل وزي العسل. هنا ازاي اعرف ان الفراخ عندي هتبدا تبيض؟ بتلاقي وشها احمر وعرفها كبر كده، اللي هي البرابر، ووسعت للبيض قراطين، تعرف انها كده خلاص هتبيض.